أهلا بيكم في مراجعة جديدة. لو تعبت من الإعلانات اللي بتطاردك في كل حتة ودايما بتسأل نفسك هو احنا ليه كل ما نفتح صفحة نلاقي 1000 إعلان ناطط في وشنا؟ وليه دايما حاسين إن في حد مراقبنا واحنا بنلف في المواقع؟ طب لو فاكر إن التصفح الخفي في المتصفحات العادية بيحميك بجد، فأنا جاية أقولك النهاردة فوق يا صديقي، انت محتاج ليفل أعلى من كده. والنهاردة أنا جايبة لكم عملاق جديد اسمه سيرا براوزر. المتصفح ده مش مجرد برنامج بتفتح منه فيسبوك، ده هيكون حرفيا البادي جارد بتاعك الخاص بيك وانت ماشي في شوارع الانترنت الزحمة. ركز معايا عشان اللي هقولهولك ده هيخليك تمسح اي متصفح تاني عندك. وما تنساش لو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك دلوقتي وفعل جرس التنبيهات عشان توصلك كل مراجعات الابليكيشن الجديدة. طيب خلينا في الأول نقول ليه سيرا براوزر وإيه الميزات الأساسية يعني اللي بتميزه عن بقية المتصفحات اللي موجودة حاليا. بصوا يا جماعة، التطبيق ده من إنتاج شركة فيو أونلاين سيرفيس، وواضح جدا إنهم مركزين على 3 حاجات مهمة جدا، وهي السرعة والخصوصية والبساطة. وأول حاجة هنتكلم عليها لأنها أهمهم هي الخصوصية الحديدية اللي موجودة في التطبيق ده. أول ما بتفتح سيرة أنت بتدخل في منطقة معزولة. المتصفح بيمسح الكوكيز والملفات التتبع أوتوماتيكي، يعني مفيش شركات إعلانات هتعرف أنت كنت بتدور على إيه، مقاس جزمتك فين، عشان تطلع لك إعلانات الجزم بقى طول الشهر. تاني ميزة وهي السرعة الصاروخية. المتصفح خفيف جدا وده معناه إنه مش بياكل من الرامات بتاعة الموبايل، والصفحات بتفتح معاك زي الريشة حتى لو انت النت عندك مش احسن حاجة. تالت ميزة فيه واضحة جدا وهي التصميم. زي ما انتم شايفين في الصور الواجهة مودرن جدا، الالوان مريحة للعين، كل حاجة قريبة من ايدك، مش هتقعد تدور على التابس او الاعدادات. وخلينا بقى نيجي لأهم فقرة في المراجعات بتاعتنا وهي التريكات المستخبية واللي هتخليك بروفيسور وانت بتستخدم سيرا براوزر. واول سر هقولك عليه وهو تركة الاي دي بلوكر. ميزة جوه الاعدادات بتخليك مش بس تقفل الاعلانات، لا ده كمان بتمنع السكريبتات التقيلة اللي بتبطئ التحميل. جرب تفتحه على موقع افلام وشوف الفرق في السرعة هيكون قد ايه. وتاني سر هقولك عليه هو توفير البيانات. لو انت شغال بباقة موبايل، التطبيق فيه مود داتا سيفر، بيضغط الصور والمحتوى عشان يوفر لك نص استهلاك الباقة تقريبا. تالت تركة هقولك عليها، تقدر تخصص الشاشة الرئيسية بموقعك المفضل وتعمل فولدرات أو مجلدات، ميزة ما بقتش موجودة في متصفحات كتير بتعتمد على العشوائية. واخر تريك هقولك عليها فعلها في التطبيق، هي مش مجرد تغيير الوان وهو الوضع الليلي الحقيقي. ده بيقلل البلو لايت الموجود في التليفون فعليا عشان عينك ما تتعبش لو بتقرأ مقالات طويلة قبل النوم. التطبيق واخد تقييم 4.2 وده كويس على المتجر، وده رقم محترم جدا لمتصفح لسه بينافس الكبار. الناس اللي جربته بتشكر جدا في فكرة انه مش بيسخن الموبايل، ودي نقطة مهمة جدا لأصحاب الموبايلات الفئة الاقتصادية والمتوسطة. في الآخر لو انت شخص بيقدر الخصوصية وعايز متصفح سريع وما بيقفش معاك، فمتصفح سيرا هيبقى هو الاختيار الصح بالنسبة لك. حمل التطبيق وجربه وقولي في الكومنتات هل فعلا فرق معاك في السرعة ولا لأ. وما تنساش اللايك والشير عشان الكل يستفيد، واستنوني في فيديو جديد.